اخوان، بدون عاطفه، واحد الحقيقة خاصكم تعترفوا بها، هو ان اللعابه ديال الرجاء هما اللي هازين المنتخب. داوي على منتخب المحليين، وعندنا اللعابه اللي استحقوا الرسمية في المنتخب الاول كبولكسوت. واخا تقولوا لي كحكيمي، ولكن راه يمكن تلعب حكيمي داير ايسر. بزاف غيبقى يقول لي هذا كيفهم علينا اش كيخرباق حكيمي. متفق معكم. شوف، ما داويش على المنتخب الاول، داوي على المحليين. تبارك الله، اللعابه ديال الرجاء هما اللي هازين. لا، راه غيدي يقول لك بنادم انت كتفهم ما كتفهمش في كوره. مهم، تبارك الله، اللعابه ديال الرجاء داروا واحد الاداء زوين، تبارك الله عليهم. صابر بوغرين، بولكسوت، بالعامري اللي خدا رجل المقابله، وزيد عليها الحرار اللي تبارك الله في حراسة المرمى، والمشخشخ اللهم بارك، حيد منه مال على راسي، الله يسهل عليه، بغينا يخدم على راسه ويجتهد. المهم، راه مازال، وجدوا راسكم ناس ديال البطوله. قلتوا حكا ما جبناش مهاجم، كضحكوا على الانتدابات اللي جبنا، وغتسناو غنقريوكم شوية السطر الاخير. غتسناو فرقه بفرقه، والله حتى غنديروا لكم النوبه. غتسناو، راه ما كنضحكش، والله حتى بصح، وغتسناو. وشوف اللي غلب يعف. تحياتي.